كل سنة وانتم بخير. اجا رمضان واجا شهر الخير، ونحن مساهمة بالخير من البزركان هدية حسم 15% على كل أسعارنا، غير العروضات. العروضات بعدها ماشية، والخصم 15% على كل شيء بالمحل دون استثناء، مع العروضات اللي كانت من الأساس. وهلا الشاب حيكملكم يقول لكم شو في عنا عروضات، وبيجي عليها كلها خصم 15%. وبعدنا مكفين كمان بعرض الزيت بس ب650 ألف مع خصم 15%. وعنا كمان جميع أنواع الحبوب موجودة عند البزركان مع خصم 15%. كل أنواع النسكافيه والقهوة بس عنا. وعنا كمان كاتشب ومايونيز عليهم 15% من الشركة، ومن بزركان التوفير 15%. موجود عنا كل أنواع الصلصة مع ماكسيمز، صلصة ماكسيمز عليها خصم 20%، ومن البزركان 15%. ومعنا كل شي معلبات عليهم 15%. وعنا دبس الرمان الكبيرة عليها 15%، وكل أنواع دبس الرمان. في عنا كمان عرض الفاين سائل للجلي عليه 20% من الشركة و15% من بزركان التوفير، وموجود كل أصناف سائل للجلي. موجود عنا كل أصناف بهارات عبيدو ب15%. وبعدنا مكفين بعرض الكينزا مع خصم 15%. بنكمل معكم بالرامبو 2 عليهم 1 free ب15% خصم. وعنا كمان الأودكس 2 عليهم 1 free مع 15% خصم، والفلاش وكل شي منظفات وأدوية غسيل. وعنا تشكيلة واسعة من الشوكولا وكل شي مع خصم 15%. مكملين معكم بعرض الشامبو وكل شي أنواع أكل طيور وكلاب وعصافير وبسينات كمان. مع عرض الباريلا بعده ماشي مع خصم 15%. وكل شي أجبان وألبان القاضي